أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة. واستعينوا بالصبر والصلاة. واستعينوا واستعينوا بالصبر والصلاة. واستعينوا بالصبر والصلاة. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. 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 لكبيرة إلا وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم وأنهم إليه راجعون. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم ربهم وأنهم إليه راجعون. وأنهم عليه راجعون. وأنهم إليه راجعون. وأنهم إليه راجعون. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأن الذين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم وأن وأنهم إليه راجعون. وأنهم إليه راجعون.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين وأني فضلتكم على العالمين وأني فضلتكم على العالمين وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا شيئا واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا وتقوا وتقوا يوما لا واتقوا واتقوا يوما لا تجزي نفس نفس عن نفس شيئا شيئا ولا يقبل منها شفاعة شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا يقبل منها شفاعة ولا يقبل منها ولا يقبل منها ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل شفاعة ولا يؤخذ منها عدل شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون ولا تقبل منها شفاعة ولا يقبل ولا ولا يقبل يؤخذ यहाँ से पढ़ना है बेटा यहाँ से जहाँ से मैं पढ़ा रहा हूँ वहां से पढ़ना है यहाँ से पढ़े वला युखज़ु मिन्हा ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون ولا يؤخذ منها ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون
عدل ولا هم ينصرون ولا هم ينصرون. ولا هم ينصرون ينصرون. ينصرون ठीक है बेटा, अब दोबारा पढ़ लेते शुरू से। वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم الذين يظنون أنهم ملاقو ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم يا بني يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها واتقوا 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 يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها شفاعة ولا ولا يؤخذ منها ولا يؤخذ منها ولا يؤخذ منها ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. जी। ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون ولا يؤخذ منها ولا يؤخذ منها ولا يؤخذ منها पढ़िए ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. عدل ولا هم ينصرون ينصرون. ينصرون